الله تعالى وبركاته. اعزائي المشاهدين اعزائي المشاهدات، مرحبا بكم في فيديو جديد ديال قناه اداب دروس وتمارين اللي هو مختص ب يعني اهم الدروس التي يجب مراجعتها لمباراه التعليم. اذا باش نراجعوا مباراه التعليم دائما كنشوفوا اننا الا شفنا مثلا مشينا يعني الامتحانات السابقه ولا الاختبارات السابقه كنلقاو نفس الدروس بالنسبه للسلك الابتدائي. اذا بالنسبه للسلك الابتدائي الدروس ديال اللغه الفرنسيه، يعني باش اننا نراجعوا اللغه الفرنسيه لابد ما يكون نعرفوا الدروس دائما اللي كيتكرروا، يعني دائما الدروس نفس الدروس اللي كيكونوا، نفس الدروس اللي كيتكرروا، نفس التمارين ديال الدروس اللي كاينين. اذا خصنا نراجعوا اذا اهم الدروس التي يجب مراجعتها لمباراه التعليم الابتدائي، يعني السلك الابتدائي. هنا ماده اللغه الفرنسيه. ماده اللغه الفرنسيه كتعرفوا بزاف ديال الناس واخا ما عندهمش التخصص ديال اللغه الفرنسيه ولا ما يعني عندهم بزاف ديال الصعوبات في ماده اللغه الفرنسيه. اذا الا تبعتوا معنا في القناه ديالنا، اذا يعني الا تبعتوا معنا في القناه ديالنا راه ما غاديش يكون عندكم مشاكل. يعني هاد الدروس كاملين غادي نديروهم في التسلسل وغادي نديرو فيه التمارين. عندنا 11 درس 11 درس هذا غادي نديرو فيه يعني الدروس، نديرو فيه التمارين بواحد الشرح اللي هو بسيط جدا. اللي ما فهمش كتب معنا في التعليق. اذا ما تنساوش الاشتراك في القناه وبارطاج الاخوان ديالكم اللي غادي يجوزوا يعني يجوزوا هاد المباراه ديال التعليم. وحظ موفق للجميع. يعني ماشي الا كان الانسان فشل في الامتحانات السابقه، يعني بمشكل ان كنشوف ان بزاف ديال الناس عندهم مشكل مع اللغه الفرنسيه. يعني ما غاديش نخلي مثلا هذه اللغه الفرنسيه الماده باش انني تكون حاجز بيني وبين المستقبل ديالي ولا بيني وبين الوظيفه ديالي. ما غاديش نخليها باش اذا انا خصني نضغط على هذه اللغه الفرنسيه ونستمر باش انني نعرف كيفاش غادي ندير التسلسل. وكذلك علوم التربيه ان شاء الله بحول الله غادي نديروا علوم التربيه بالشرح البسيط والمبسط. اذا دابا غادي نمشيو نشوفوا الدروس اللي كاينين اللي خصكم تتعلموا مهمين ودائما كيتعاودوا. نعم، اذا كاين لو ديسكور ديريكت انديريكت. هذا كيتقرا من المستوى الخامس ولا السادس. كيبدا من المستوى بطبيعتها كيبدا بزاف كيبدا في السادس ابتدائي. اذا في السادس ابتدائي كاين هذا لو ديسكور ديريكت. هذا غادي نشرحوه ان شاء الله. هذا الدرس الاول غادي نشرحوه هو هذا الله. ثم الدرس الثاني لا فوا اكتيف باسيف، كذلك هذا حتى هو الدرس اللي خصنا غادي نشرحوه ولا بدا يكون يعني مبني المعلوم المجهول. هذا الشيء شوف، هاد الدروس ديال الفرنسيه راه كاين التقابل ديالهم في الدروس ديال العربيه بحال بحال، يعني ماشي شي حاجه اللي مزيان. اذا لا فوا اكتيف اي باسيف. ثم لي فيغور دو ستيل. هاد لي فيغور دو ستيل عرفتي فين كيبداو؟ يعني خصنا يعني ما نرجعش مثلا انا داير السلك الابتدائي يعني انا غادي نرجع ابتدائي فقط، لا هذا خطا وهذا غلط. هاد الدروس هاد الدروس رجع هاد الدروس وان شاء الله بحول الله غنضمن لك ان شاء الله النجاح. ولكن خصك تفهم هاد لي فيغور دو ستيل كيبداو من البروميير اني ديال التأهيل، يعني الثانوي، يعني جدد مشترك علمي. فاش كيبدا لي فيغور دو ستيل وهذا باش يكون بخير. هذا كيبغي شويه ديال اللغه، يبغي شويه ديال الفهم ديال اللغه. الا فهمتي مثلا اللغه الفرنسيه فهمتي غادي يكون عندك داكشي بسيط، ما غاديش يكون عندك مشكل. بالنسبه للكومبليمون دوبجي ديريكت، الكومبليمون دوبجي انديريكت. Le complément d'objet direct et complément d'objet indirect وكذلك يبداو من المستوى الخامس ابتدائي. المستوى الخامس ابتدائي الى الفوق مزيان. هنا complément circonstanciel de lieu, de temps, de manière, du but, de cause, de moyen. هكا حتى هما كيبداو من الخامس الابتدائي للفوق. وهادو راه خصنا تبعو معنا الله يجزيكم بخير في القناه ديالنا
وغادي تفرحوا ان شاء الله الوالدين ديالكم والامهات ديالكم الاباء ديالكم الاصدقاء ديالكم ان شاء الله بحول الله غادي تنجحوا بالنسبه للغه الفرنسيه. ثم لو بلوريال دي نون كومبوزي، بلوريال دي نون كومبوزي تا هو غادي خصنا فيه نشرحوا فيه شويه. لي زادجيكتيف ديمونستراتيف هذوك كيبداو من الخامس من الرابع ابتدائي. لي زادجيكتيف بوزيتيف، زادجيكتيف بوزيتيف يعني راه كيبداو من المستوى الرابع الابتدائي، يعني خصنا غير شويه ديال الخدمه، هاد الشرح بسيط. ثم الدرس ديال التاسع داز السوبوردوني غولاتيف، كاين سوبوردوني غولاتيف وبيان كومبليتيف، يعني جوج سوبوردوني غولاتيف وكاين سوبوردوني كومبليتيف. مزيان. ثم الدرس العاشر يعني كونجيغاسيون. هاد الكونجيغاسيون خصنا نفهموه بعدا، هاد الكونجيغاسيون خصنا بعدا نفهموها. شنو هو الكونجيغاسيون؟ يعني الازمنه اللي كيكونوا في الكونجيغاسيون واش 3 ولا 4 ولا، وهاد الازمنه مثلا بريزون انت كنستعملوه لامبارفي انت كنستعملوه، وباسي كومبوزي انت كنستعملوه. يعني هاد الشيء، هاد الكونجيغاسيون اللي وحده كيمثل واحد النسبه ديال النجاح. عندك مع الكونجيغاسيون راه بسيط باش انك تعلم اللغه الفرنسيه، لكن تعلم اللغه الفرنسيه ولا الكونجيغاسيون الا ما عرفتيش الازمنه، الا ما عرفتيش اش غادي تقول. انا دابا في الحاضر ما عرفتش اش غادي نقول، انا دابا بغيت غادي نخرج ما عرفتش اش غادي نقول. ايوا شتي يعني هذا يعني كونجيغاسيون كيعطي واحد النسبه اللي هي واحد النسبه ديال النجاح. ثم تيب دو تيكست، تيب دو تيكست راه بسيط، تيب دو تيكست يعني نوع ديال بسيط ماشي شي حاجه. لان الدروس كاملين شوف الا تبعتوا معنا في القناه ديالنا غادي نستمروا في هاد يعني انجاز هاد الدروس ونديروا فيها التمارين، وغادي تفهموا ان شاء الله بحول الله، وغادي تنجحوا ان شاء الله بحول الله. وهذا مكان لا تنسوا الاشتراك في القناه ليصلكم كل جديد حول هاد الدروس ديال التعليم، عفوا دروس مراجعه مباراه استعدادا للتأهيل لمباراه التعليم السلك الابتدائي. وان شاء الله بحول الله كلشي غادي ينجح ان شاء الله بحول الله. انت ضمن راسك نجحتي غادي تنجح ان شاء الله بحول الله، ولكن انت خصك تبدا من دابا باش يلا غادي يرجع. تبارك الله راه كاين الدروس في المواد الاخرى، كاين العلوم، كاين العلوم مقسمه الى قسمين، العلوم الفيزيائيه ثم العلوم الطبيعيات، ثم بالنسبه للغه العربيه كذلك، ثم بالنسبه للاجتماعيات الى اخره على ما اظن. المهم هادشي بالنسبه للغه الفرنسيه تهنيو فيها. ان شاء الله غادي نديرو هاد الدروس، ولكن غير شجعونا بالاشتراكات والتتبع ديالكم والبارطاج للاخوان ديالكم باش انهم حتى هما يستافدوا. اذا بطبيعه الحال القناه يلاه بدات من باش نترجع مع باش دير الدروس ديال الاستعداد لمباراه التعليم الابتدائي، ولانما الحمد لله دابا غادي نبداو ان شاء الله، وغادي يكون ان شاء الله الحظ في السنوات المقبله كذلك. اذا ما غاديش يبقاو هاد الدروس غير هاد السنه، وانما دائما ودائما باش يرجعها الناس الاخرين، باش حتى هما يفرحوا. كل واحد فينا غادي يبغي واحد الوظيفه خاصه ديالو، خصوصا بالنسبه للتعليم كتبغي شويه ديال المراجعه، كتبغي شويه ديال الخدمه، يعني ما عنديش الوقت ما عنديش هذا، يعني هذاك الشيء خصك دير الوقت ديالو. وبالنسبه لهاد الدروس اللي قلت لكم راه بسيط والله يا بسيط، وانما خص داك الشيء اللي قلت لكم خصكم ديروا هنا باش انه يعني يكون عندكم الفهم جيد، باش انكم تفهموا. الا فهمتي مثلا غير هذه الحاجه، الا فهمتي هذه الحاجه، حنا غادي نبداو بلا كونجيغاسيون، غادي نشرحوا لا كونجيغاسيون، شنو هو لا كونجيغاسيون هذا باش متعلق بهذا الشيء كامل. لا كونجيغاسيون متعلق بهذا الشيء كامل غادي نشرحوا ونبداو به، وان شاء الله غيكون غير خير. تحياتي لكم، تنسوا الاشتراك في القناه اللي يصلكم كل جديد، والبرسل لاخوانكم، ولا تنسوا دعاءكم لنا فهو شجاعة. شكرا.